أم العفاف، لأم الطهر أم المؤمنين وزوج رسول رب العالمين، لبنت المؤمن الصديق أهدي زلال الشعر رغم الحاقدين، لمن نزلت براءتها سطورا من الآيات قرآنا مبينا، وأثبت طهرها رب البرايا وأنزل حكمه خبرا يقينا، ليفضح من بها طعنوا بإفك ويلبسهم ثياب الكاذبين، فنال عفافها فوزا عظيما وولوا بالنجاسة خاسرين. فيا أم العفاف غدوت رمزا وضرا في الرقاب لنا ثمينا، وهبت لزوجك المختار قلبا حملت له المحبة والحنين، جمعت مكارم الأخلاق أمي، تقى قلب وإخلاصا ودينا، وكنت بأعين الأيتام أما رأوا بيديك إحسانا ولينا، وللفقراء كنت سحاب غيث به مسحت دموع البائسين، لأم المؤمنين أصوغ شعري وأمدح زوج خير المرسلين، لناقلة الحديث بصدق قول من المختار نحو المسلمين. فيا كل الذين بغوا عليها بإفكهم الخبيث مضللين، ألا لا تقذفوا كذبا وزورا فنجلد بالصياط القاذفين، سينطق حكما يوما تعدى على حد بحق المسلمين، سينطق حكم من يوما تعدى على حد بحق المسلمين.